تلاميذ بكالوريا دورة جوان 2024 توقف، احفظ عندك هذا الفيديو لأنك حتحتاجه مستقبلا. من بين أهم المواضيع التي يجب على التلميذ أنه يعرفها في موضوع الحرب الباردة هو موضوع الحرب العالمية الثانية. وأظن أن أغلب التلاميذ عندهم نقص فادح في فهم الحرب العالمية الثانية. لذلك في هذا الفيديو راح نشرح الحرب العالمية الثانية بصورة مبسطة. الحرب العالمية الثانية هي حرب جرت مجرياتها طيلة 6 سنوات، من سنة 1939 إلى سنة 1945. هذه الحرب اللي هي الحرب العالمية الثانية أدت إلى تغير جذري في موازين القوى الدولية. بصيغة أخرى أن هذا العالم الذي كان قبل سنة 1939 قبل الحرب العالمية الثانية كان مركز قوته، مركز ثقله، القوة رقم 1 في العالم موجودة في قارة اسمها قارة أوروبا. هذه القارة اللي احنا اليوم نعرفها بالقارة العجوز كانت المنطقة التي تتحكم في العالم. الدليل على ذلك أن قارة أوروبا فيها 2 دول استعمارية كبرى ورهيبة جدا، هي دولة فرنسا ودولة بريطانيا. وفيها 2 دول أيضا قوية جدا عسكريا، هي ألمانيا وإيطاليا. فكان ثقل العالم موجودا في قارة أوروبا. بينما شرقه كانت فيه دولة اسمها الاتحاد السوفيتي الذي كان يتكون من 15 دولة، أكبرها دولة روسيا. لذلك تلاميذ احنا في الحرب العالمية الثانية أو الحرب الباردة لا نتحدث عن روسيا، إنما نتحدث عن الاتحاد السوفيتي الذي كان يتشكل من 15 دولة. في غرب العالم كانت لدينا تلك الدولة اللي اسمها الولايات المتحدة الأمريكية، لكنها لم تكن تؤثر في العلاقات السياسية الدولية بسبب واحد، أنها كانت في عزلة سياسية. إن أطراف الحرب العالمية الثانية هم طرفان رئيسيان، دول المحور ودول الحلفاء. بسيطة جدا، دول المحور مكونة من 3 دول، مكونة من ألمانيا، مكونة من إيطاليا، ومكونة من اليابان. أما دول الحلفاء فهي مكونة من 4 دول، مكونة من الاستعمار القديم اللي هما فرنسا وبريطانيا، ومكونة من الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية. خلال هذه الست سنوات انتصرت دول الحلفاء على دول المحور. الشيء الملاحظ هنا أن أوروبا سنة 1945 بمجرد انتهاء الحرب العالمية الثانية فقدت هذه القارة مكانتها الدولية.